السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع حضراتكم محمود نصير، ريسيرفوار انجينير، وبعرض لحضراتكم كورس خاص بالريسيرفوار دايناميك موديل باستخدام التي نافيجيتور. النهارده بمشيئة الله الخطوة رقم 6 من خطوات بناء الدايناميك موديل، وهي خطوة الفلويد موديل. فهنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وهنصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، ويلا بينا نبدأ بمشيئة الله. طيب أنا كده فتحت الموديل بتاعنا الأرب موديل، وعلشان نعمل الفلويد موديل هنروح للبين الخاصة بالفلويد بروبرتيز. طيب البين ديت بتحتوي على الخطوة رقم 6، هي خطوة الفلويد موديل اللي بنشرح الفيديو بتاعها النهاردة إن شاء الله. وقلنا بتنقسم لجزئين، جزء البي في تي والانيشال كونديشنز، وبرضه بتحتوي على الخطوة رقم 7 اللي هنعرضها في الفيديو اللي جاي، اللي هي الروك فيزيكس، اللي بتشتمل على حاجتين، الريلاتيف برميابيليتي والروك كومبرسيبيليتي اللي موجوده هنا. فبالتالي موضوع الفلويد بروبرتيز بين هتحتوي على الخطوه رقم 6 والخطوه رقم 7 من خطوات الموديل. طيب بالنسبه بقى الخطوه رقم 6 اللي هنتكلم عليها النهارده، وقلنا هتنقسم للبي في تي والانيشال كونديشنز، فهنكريت دلوقتي البي في تي داتا، وبعد كده ان شاء الله هنتكلم على الانيشال كونديشنز. في اي سوفت وير خاص بموضوع الموديلنج، لما نيجي للبي في تي فعندي حاجه من اتنين: اما لو انا عندي داتا خاصه او داتا جاهزه بالبي في تي وموجوده عندي، فهعمل لها امبورت في الموديل بتاعي، او لو مش عندي داتا بي في تي في الموديل بتاعي هشتغل ساعتها بموضوع الكورليشنز. موضوع الكورليشنز مشكلته في الاكيورسي بتاعته، انه الاكيورسي بتبقى قليله وبيتعرض لانسرتينتي عاليه. فبالتالي لما تيجي حضرتك لو اشتغلت بقى بالكورليشنز وجيت في موضوع الهيستوري ماتش ما ظبطش معاك، فتبتدي ترجع للحاجات اللي انت عندك انسرتينتي فيها، وتبقى من اولها حته الداتا اللي حضرتك اشتغلت بالكورليشن بيها ان ما عندكش اكشوال داتا موجوده عندك. فبالتالي ينصح دايما ان احنا ناخد الداتا الكافيه عندنا في كاكشوال داتا، يعني علشان لما نيجي في موضوع الموديلنج نبقى واثقين فيه او تراست بالداتا ديت اللي احنا مدخلينها. بي في تي عندي طريقتين اشتغل بيهم في التي نافيجيتور: اما من خلال البي في تي ديزاينر اللي هو اوريدي موجود عندي كده في الباكج الخاص بالتي نافيجيتور، هنلاقي الموديل ديزاينر اللي شغالين بيه دلوقتي اهو، وده البي في تي ديزاينر. او اللي انا يعني لو انا اخترت اللي انا اشتغل بالبي في تي ديزاينر، فهو اوريدي هنفتح دلوقتي البي في تي ديزاينر ونعمل شغلنا جواه، سواء اما نعمل الداتا بالكورليشن او اللي احنا نعمل امبورت للداتا موجوده جاهزه عندنا، وهو مجرد ما نقفل البي في تي ديزاينر هو بيعمل لينك بالموديل ديزاينر وبيحمل الداتا اللي احنا اشتغلنا بيها في الموديل ديزاينر هنا زي ما هنشوف ان شاء الله. او الطريقه الثانيه اللي انا اشتغل من خلال الموديل ديزاينر نفسه، سواء بقى اكريت الداتا اعمل لها كورليشن او اللي انا اعمل امبورت للداتا جاهزه عندي، بحيث ان هو بيعمل الشغلانه دي من البي في تي ديزاينر من غير ما افتح البي في تي ديزاينر. يعني هو كده كده شغل البي في تي بيتم في التي نافيجيتور من خلال البي في تي ديزاينر، بس انا عندي حاجه من الاثنين: يا اما افتح الابلكيشن الخاص بالبي في تي ديزاينر واشتغل منه وبيعمل لينك بالموديل ديزاينر، او اللي انا اشتغل بالموديل ديزاينر على طول. فان شاء الله هنشتغل بالطريقتين دول. فاول طريقه اللي احنا هنشتغل بالبي في تي ديزاينر. طب هلاقي عندي ايه لما فتحت الفلويد بروبرتيز هنا ولقيت البي في تي؟ لقيت ان هو اوريدي مكري باي ديفولت كده بروجكت لبي في تي، وسماه بلاك اويل، وحاطط جواه فاريانت 1. الفاريانت هنا بيمثل البي في تي داتا او البي في تي تيبلز اللي موجوده عندي. بمعنى ايه؟ احنا قلنا اللي حضر معايا كورس البتريل او اتكلمنا في النقطه دي في الجزء الخاص في الريجن اللي احنا كريتناها، قلنا احنا عندنا ثانيه واحده اجيب جيومتري اوبجكتس كده، البي في تي ريجن اللي احنا عملناها هنا، وخلينا نشيل الكونتاكت عشان ما تلخفناش. طيب قلنا عندي تو ريجنز هنشتغل بيها، وعندي 2 بي في تي داتا: بي في تي داتا خاصه بالريجن A وبي في تي داتا خاصه بالريجن B. فبالتالي لما نيجي بقى نرجع كده هنا، فبالتالي الفاريانت ده هو هيمثل بي في تي داتا في حد ذاتها. طيب هو ليه عاملها باي ديفولت كده، او هو مكريتها من نفسه؟ هو مكريتها من نفسه لان ما ينفعش الموديل يبقى موجود عندي في التي نافيجيتور من غير ما يبقى شايل داتا جواه خاصه بالبي في تي. يعني بمعنى ايه؟ ان الفاريانت 1 ده اللي هو مكريته، لو انا وقفت عليه ودوست اكس كده عشان اشيله مش هيتشيل، لان هو لازم يبقى في على الاقل فاريانت موجود عندي في البي في تي. تمام؟ طيب
هو كده برضو باي ديفولت الفاريانت اللي هو عمله مدخل فيه داتا ووتر بس، يعني الداتا هتبقى موجوده هنا. طب خلينا دلوقتي نفتح البي في تي ديزاينر صح، ولما نرجع للموديل ديزاينر او نشتغل من خلال الموديل ديزاينر نبقى نشرح في الموديل ديزاينر نفسه. طب عشان نفتح البي في تي ديزاينر هقف على البلاك اويل اللي هو كريتها دي، واجي هنا كده الايكون الخاصه بالبي في تي ديزاينر اقول له افتح لي البي في تي ديزاينر. هو كده فتح البي في تي ديزاينر، بيقول لي طيب انت دلوقتي الداتا اللي هتعملها او الداتا اللي انت هتكريتها او الداتا اللي انت هتعملها امبورت، هل هي خاصه موضوع الكومبوزيشن ولا بلاك اويل؟ هنشتغل بلاك اويل. فهلاقي في البلاك اويل ايه؟ هلاقي الفاريانت اللي هو اوريدي كريته في الموديل ديزاينر واللي هو حاطط فيه داتا ووتر بس. طيب لو انا ما عنديش داتا جاهزه للبي في تي وهعمل لها امبورت وهشتغل بالكورليشن، فهنشتغل على الفاريانت 1 دوت نكمله. بمعنى هو اوريدي حط الداتا الخاصه بالووتر سواء فورميشن فوليوم فاكتور او فيسكوستي، ودي التيبلز اللي موجوده الخاصه بيها. لو هنضيف بقى اويل وهنضيف جاس، جاست اللي انا هقف كده هنا كليك واقول له ضيف له اويل على في الفاريانت ده. فهو هيقول لي طب الاويل اللي هضيفه لك دوت انت عاوز كام قرايه في التيبل؟ عاوز مثلا 20 قرايه، هو باي ديفولت عامل الداتا دي كده عاوز 20 قرايه. طب ايه المينيمم بريشر والماكسيمم بريشر اللي انا هكريت لك التيبل بتاعك بالداتا بتاعتك دي بتاعت الكورليشن فيها؟ فلو بدات مثلا بالبريشر اللي هو 10 اللي هو حاطه باي ديفولت 10.13 والنهايه ب 101، فهو هيقسم بقى ما بين من ال 10 لحد ما يوصل لل 101 ديت 20 رو، ويحط فيهم الداتا دي اللي هيوجدها من خلال الكورليشن. الداتا دي اللي مش موجوده عندي في الاكشوال اللي هو سواء بقى الار اس او الفورميشن فوليوم فاكتور، الداتا ديت هيكونها من خلال الكورليشن اللي حضرتك هتختارها. يعني مثلا لو جينا في موضوع الجاز اول سوليوشن اللي هو الار اس وقلنا له اختار الكورليشن اما ستاندنج او ليت، فهو ضامم هنا الكورليشنز اللي هتكريت الداتا دي وفقا للكورليشن اللي حضرتك هتختارها هيبقى فيها الانبوت داتا. ما هو انت لازم في داتا عندك على الاقل عشان تعمل الكورليشن وتطلع دول، يبقى داتا موجوده عندك زي مثلا موضوع التمبريتشر، موضوع السبيسيفيك جرافيتي. فالداتا دي حضرتك بتدخلها له وهو بيوجد الايتمز الخاصه بالبي في تي وفقا برضه للكورليشن. يعني انا لو جيت في الاويل فورميشن فوليوم فاكتور ما اخترتش ستاندنج واخترت مثلا اي كورليشن تانية، فهلاقي ان الداتا اللي هو بيطلبها هتختلف معايا وفقا للكورليشن دي. تمام. طب لو ما عندكش الداتا بقى دي كمان والدنيا يعني مفيش اي داتا خالص، فحضرتك هتشتغل على الداتا اللي موجوده دي، وطبعا انت كده بتزود موضوع الانسرتينتي اللي موجود عندك. طب احنا اوريدي عندنا داتا بي في تي داتا وهنعمل لها امبورت زي ما عملنا في كورس البتريل، ولكن خلونا كده نجرب اللي احنا نعمل موضوع الكورليشن وتبقى فاريانت موجود عندي اللي هو فاريانت 1 ده الخاص بموضوع الكورليشن اللي موجود. فحاجه كده نفس الايتمز او الافتراضات اللي هو حاططها دي هقول له كده اوكي، وهو اوريدي ضاف الداتا الخاصه بالاويل عندي وفقا للكورليشنز اللي انا اخترتها دي. طيب هنيجي كده هنا نضيف الجاس، نفس الكلام برضو في موضوع الكورليشن للايتمز ديت وهقول له اوكي. طب انا كده خلاص الفاريانت 1 دوت بقى عندي في اويل وفي جاز وفي ووتر، واوريدي جاهز عندي كبي في تي داتا مستقله بذاتها. اللي هنعمله دلوقتي ايه؟ اللي هنعمله دلوقتي اللي انا هعمل امبورت للبي في تي داتا اللي موجوده عندي اللي هي خاصه بي في تي داتا 1 بي في تي داتا 2 ريجن A وريجن B. فعندي 2 بي في تي داتا، هعمل لهم امبورت ازاي؟ هاجي كده هنا واقول له امبورت للداتا دي. الداتا اللي انا هدخلها او هعمل لها امبورت هي بلاك اويل. كده ايه، اختار اي 1 واقف هنا واجيب دي الداتا بتاعتي اهي، دي البلاك اويل 1 الخاص بالبي في تي 1 زي ما عملنا في كورس البتريل كده، دي الخاصه بالريجن A ودي خاصه بالريجن B. فهدخل بلاك اويل 1 الاول، اقول له اوبن واقول له اد بلاك اويل فاريانت، فهو اوريدي ضاف فاريانت جديد اللي هو اللي انا عملت له امبورت دلوقتي بلاك اويل 1 وفي الاويل بالداتا بتاعته والجاس والووتر. طيب هنعمل ايه دلوقتي؟ هنعمل امبورت بقى ل بلاك اويل 2 الخاص بالريجن بي. فهاجي في الار موديل داتا سيت داتا بلاك اويل 2 واقول له اوبن
اقول له اد الفاريانت ده، فهو اوريدي ضاف الفاريانت موجود عندي بالشكل ده. فانا دلوقتي عندي 3 فاريانتس. الفاريانت الاولاني ده احنا مخليينه علشان لما نيجي بمشيئة الله في الخطوة رقم 10 بقى، خطوة السيميوليشن كيس، ونبتدي بقى نسكن موضوع البي في تي داتا لكل ريجن وكده، او نحملها للسيميوليشن عشان يعمل رنة الهيستوري. فبالتالي هنعمل سيلكشن للبلاك اويل 1 دي في الريجن A، والبلاك اويل 2 في ريجن B، وهنسيب الفاريانت 1 دي مش هنستخدمها، بس انا هخليها هنا علشان لما نيجي ساعة السيلكشن نقدر نعرف لو انا عندي اكتر من بي في تي داتا ازاي نعمل سيلكشن لما اجي اعمل رنة السيميوليشن او اجهز لها. طب احنا كده خلاص خلصنا. مجرد ما هقفل البي في تي ديزاينر، فهو اوريدي عمل لينك مع الموديل ديزاينر اللي كنا شغالين عليه، وحمل فاريانت 1 بلاك اويل 1 بلاك اويل 2 اللي انا عملت لهم امبورت. وحتى الفاريانت 1 هلاقيه اختلف بقى معايا في الداتا بتاعت الاويل والجاس والووتر اللي احنا عملنا لها كورليشن من خلال البي في تي ديزاينر. طيب كده دي الطريقه الاولانيه اللي انا اشتغلت من خلال البي في تي ديزاينر وعملنا موضوع الكورليشن عشان لو مش عندي داتا، او اللي انا عملت امبورت للداتا اللي موجوده عندي جاهزه. طب لو انا عاوز اشتغل بقى من خلال الموديل ديزاينر، فلنفترض انا عاوز اعمل فاريانت دلوقتي من خلال الموديل ديزاينر بكورليشن، لو فرضا يعني دول مش عندي مثلا، فاعمل ايه؟ هاجي كده هنا في الجزء الخاص بالسيتنجز الخاص بالبلاك اويل ده البروجكت ده، وهقول له ضيف لي فاريانت. هو ضاف فاريانت، وزي كان الفاريانت 1 لما فتحناه في الاول ان هو حاطط بس كده داتا خاصه بالووتر. نفس اللي عملناه في موضوع الكورليشن جوه البي في تي ديزاينر ممكن نعمله هنا. اللي انا دي كده الووتر، هقف هنا كده اضيف الاويل، نفس الكلام برضه اختار الكورليشن للايتمز دي بالداتا اللي انا هدخلها بالعدد الروز اللي موجوده في التيبل بالمينيمم والماكسيمم بريشر، وادوس اوكي. ضاف لي الاويل، وكذلك اقدر اضيف الجاس. فانا كده اوريدي اشتغلت بطريقه الكورليشن، ولكن من خلال موديل ديزاينر من غير ما افتح البي في تي. بس هو الشغل ده هو بيعمله من جواه بالبي في تي ديزاينر، ويكريت الداتا دي هنا في الموديل ديزاينر. طيب لو انا كنت لو فرضا ما كنتش عملت الامبورت ده من خلال البي في تي ديزاينر وعايز اعمله في الموديل ديزاينر، فجاست اللي انا هقف كده هنا واقول له امبورت، واختار الداتا بتاعت البلاك اويل 1 وادخلها، واقول له اد تيبل، كان على طول هيكريت البلاك اويل 1، وبنفس الكلام برضو بلاك اويل 2. طيب لو افتكرنا اول ما فتحنا البي في تي وما كانش فيها غير فاريانت 1 ده، وجيت ادلتها ما اتدلتش، لان لازم تفضل على الاقل فاريانت واحده موجوده. ولكن فاريانت 2 اللي احنا كوناها هنا ومش هنحتاجها، ممكن اللي انا لو كليك كده عليها وادوس اكس فتقدر تشيل اي فاريانت موجوده زياده عندك في الموديل. طيب دي كده بخصوص البي في تي. طيب بالنسبه بقى للانيشال كونديشنز، الانيشال كونديشنز هتنقسم عندي لجزئين: الايكوليبريشن داتا، اما الار اس مع الدبس او البابل بوينت بريشر مع الدبس. ايه القصه بتاعت الانيشال كونديشنز؟ الانيشال كونديشنز هي عباره عن الكونديشنز الخاصه بالريسيرفوار بتاعي قبل ما يبتدي حركه الفلويد فيها، او قبل بقى ما اعمل رنة السيميوليشن هيستوري اللي انا هضيف فيها الابار بناء للاستراتيجي ان شاء الله اللي احنا هنعملها، وتبتدي الابار دي تنتج ويحصل حركه بقى للفلويد في الريسيرفوار. فهو بتبقى ما قبل بدايه الانتاج. تمام. طب هو كده كانه بياخد لقطه من الموديل عندي، بيبقى فيها بقى موضوع الايكوليبريشن والداتا الخاصه بالفلويد. بمعنى هو بيبقى عاوز يعرف بالنسبه للانيشال كونديشنز دي، ثانيه واحده كده نجيبها كده هنا. بالنسبه للانيشال كونديشن موضوع الايكوليبريشن هو بيبقى عاوز يعرف الكونتاكس بتاعنا والديتم بريشر، الديتم ديبس يعني اللي هاخد عنده بريشر، والقيمه للبريشر ديت. تمام. فدي اول شق اللي هو الايكوليبريشن. طب تاني حاجه بيتطلب يعرف على الاقل اما البابل بوينت بريشر او الجاز اول سوليوشن، بحيث ان هو يبقى عارف قبل ما يبتدي بقى رنة الهيستوري الاساسيه اللي بيبتدي فيها بقى الفلويد يتحرك عندي في الريسيرفوار. فهو بيبقى عاوز يعرف او يعني الكونتاكت بالظبط عندي ايه علشان
يعمل رن قبل رنة الهيستوري دي اسمها رنة الانيشاليزيشن. دي ان شاء الله باذن الله لما نيجي بقى في الخطوه رقم 10 ونتكلم على السيميوليشن كيس هنعمل رنة الانيشاليزيشن دي. الناس اللي حضرت معايا كورس البتريل احنا ما عملناش رنة الانيشاليزيشن، برضو لما نيجي في الخطوه رقم 10 هقول ليه انا ما عملتهاش هناك، وهي بالظبط بتبقى عباره عن ايه. رنة الانيشاليزيشن هو وفقا للداتا اللي حضرتك بتدخلها بقى، اللي احنا قلنا عليها الكونتاكت مع البريشر كقيمه موجوده عند داتا معين، والخواص الاساسيه اللي هو مثلا البابل بوينت بريشر بتاع الفلويد ده، فهو بيعمل زي ديستريبيوشن للبريشر ويعمل توزيع برضو لموضوع الفلويد اللي موجود ساتوريشن عندي بناء على الانيشيال كونديشنز اللي دخلت دي، ان هو لسه مفيش بقى فلويد اتحرك، فهو بياخد الانيشيال كونديشنز اللي احنا هندخلها هنا، سواء بقى موضوع الاكوليبريشن اللي هو يشوف الكونتاكت بتاعنا بحيث يعرف الفلويد تايب، وبرده البابل بوينت بريشر او الار اس مهم عنده مع الدبس بحيث ان هو يعرف نوع الفلويد اللي موجود، هل هو وصل مثلا للبابل بوينت بريشر فهيبتدي يحصل لايبريشن للموضوع للجاس من الاويل، ولا هيبقى عنده وان فيس موجود في الريسيرفوار قبل ما الفلويد بقى يبتدي في الحركه او يبتدي في الانتاج او تحصل التغيرات او يحصل بقى ديكلاين للبريشر او البريشر يتاثر. لا، هو بيبقى عاوز يعرف الانيشيال كونديشنز بتاعت الريسيرفوار بتاعتي ايه، بحيث ان هو يعمل رنة الانيشاليزيشن دي فيحصل ديستريبيوشن بقى يوزع البريشر ويوزع الساتوريشن اللي بناء عليها هتقوم عليها رنة السيميوليشن الاساسيه بتاعت الهيستوري اللي احنا ان شاء الله هنشتغل عليها قدام. تمام. الانيشال كونديشن زي ما وضحنا ان هي بتتكون من ايكوليبريشن او الكونتاكس والقيمه للبريشر مع اما الار اس او البابل بوينت بريشر. اللي حاضر معايا كورس البتريل لما جينا اتكلمنا على موضوع الانيشال كونديشنز هي كانت مرتبطه بالبي في تي او جزء الفلويد موديل. اوريدي الداتا اللي احنا دخلناها هي الداتا الخاصه بالايكوليبريشن بس، ما عملناش موضوع البابل بوينت بريشر او الار اس مع الدبس. يعني لو جينا كده فتحنا البتريل نفس الجزء اللي شرحنا عليه الكورس وجينا للجزء الخاص بالفلويد موديل اللي هو اوريدي سايف الانبوت داتا جوه الفلويد، هنلاقي كان في 2 بي في تي داتا يعني، فجوه كل واحده البي في تي الخاصه بيها جاس والاويل ووتر مع الانيشال كونديشن الخاصه بكل بي في تي. لو جينا فتحنا بقى الفلويد موديل هنا وجينا شوفنا موضوع الانيشال كونديشن وليكن للبي في تي 1، فهو كان بيطلب بس موضوع الايكوليبريشن داتا اللي موجوده في التي ناف اللي هو البريشر والديتم ديبس بتاعك والكونتاكتس اللي هي موجوده هنا كايكوليبريشن، دي الداتا اللي هو طالبها. طب ما طلبش موضوع البابل بوينت بريشر او ما طلبش الار اس، هو ليه ما طلبوش في البتريل او ليه ما بيطلبوش منك او ليه ما يبقاش شيء اساسي يطلبه في الانيشال كونديشن؟ لان في بتريل هو بيربط الانيشال كونديشنز مع البي في تي داتا جوه الفلويد موديل هما الاثنين مع بعض، فبالتالي لما بنيجي بقى نعمل رنة السيميوليشن هنا، لما بحضر كده رنة السيميوليشن وبالتالي ببتدي اوزع موضوع الفانكشنز اللي موجوده عندي ونيجي على البي في تي، فهو بيطلب من حضرتك اللي انت تدخل له الانيشال كونديشن وهو بيربطها بالبي في تي اللي هي جواها اللي هي مرتبطه بيها اللي هي معاها، فبالتالي بيعمل في عمليه السيميوليشن لما يجي يعمل انيشاليزيشن اللي هي كده كده بتتعمل في اي رنة هيستوري كيس، فهو بياخد الايكوليبريشن من دي وبياخد موضوع البابل بوينت بريشر او الار اس من دي، فبالتالي عمليه الانيشاليزيشن بتتم ان الاثنين مرتبطين ببعض. فلما بتيجي حضرتك بتعمل الانيشال كونديشنز في البتريل هو ما بيطلبش منك غير الايكوليبريشن في حاله الانيشال كونديشن. ليه؟ لان الجزء الشق الثاني المفروض يبقى موجود اساسي في الانيشال كونديشن هو اوريدي مرتبط في البي في تي اللي هي متضمنه معاه. طيب لكن في التي نافيجيتور هو فاصل
الانيشال كونديشنز عن البي في تي اللي حضرتك بتدخلها. يعني انا مدخل البي في تي كده اكتر من فاريانت موجود معايا، وبالتالي هشتغل انيشال كونديشنز، فهو مش رابطهم ببعض، مش عامل لينك فيهم مع بعض، مش عارف ان الانيشال مثلا كونديشن دي مرتبطه بالبي في تي فاريانت مثلا دوت، فياخد الموضوع البابل بين تمبريتشر او الار اس منه. فبالتالي بيتطلب في الانيشال كونديشنز في التي نافيجيتور ان حضرتك تدخل له موضوع الايكوليبريشن، وتدخل له على الاقل اما البابل بوينت بريشر او الار اس اللي موجود عندك. طيب لو انا اكتفيت بس دخلت كده، يعني جيت في الار اس كده دي، رحت مدلتها كده، قال له انا مش عندي يا عم مثلا ومش عارف ايه وبتاع، وانا هدخل لك بس الايكوليبريشن زي ما عملنا في موضوع البتريل. اللي هيحصل ايه لما نيجي بمشيئة الله بقى في الخطوه رقم 10، في ساعه لما نيجي نجهز رنة السيميوليشن، في رنة السيميوليشن في التي نافيجيتور هو بياخد الانيشال كونديشنز كده لوحديها، وبياخد البي في تي لوحديها، فبالتالي ما بيعملش لينك ما بينهم او ما بيدخلهمش مع بعض، فبالتالي يقرا لا. فبالتالي اللي هياخده من الانيشال كونديشنز في الرنه هي عمليه الايكوليبريشن بس. طب نوع الفلويد بقى، هل انا وصلت للبابل بوينت بريشر ولا لا في الانيشاليزيشن، هو مش هيبقى عارفها، فبالتالي هيديك ايرور في اول رنه. يعني لو احنا ما عملناش هنا اما دخلنا الار اس او البابل بوينت بريشر في الانيشال كونديشنز، هيجي في رنة السيميوليشن ويدي لك ايرور. ليه؟ لان هو مش هيقراها من البي في تي، هو عاوز يقرا الانيشال كونديشنز من الفولدر بتاع الانيشال كونديشن ده. وبمشيئة الله لما نيجي في الخطوه بقى رقم 10 الكلام اللي انا بقوله دوت هيبان، عشان هيبقى قدامنا الرنه نفسها وبنجهز ليها. فان شاء الله لما نيجي، لو النقطه دي مش واضحه عند حضرتك قوي، لما نيجي في الخطوه رقم 10 هفكر حضرتك تاني بيها ونوضحها بمشيئه واحد احد. طيب الشاهد في الموضوع اللي انا دلوقتي في الانيشال كونديشنز هدخل الداتا الخاصه بالايكوليبريشن اللي هي الخاصه بقى بالبريشر والداتا من اللي عنده والكونتاكتس، وهندخل اما البابل بوينت بريشر او الار اس. طب يا عم انت دلت الار اس، طب نجيبها بالتاني منين؟ او لو الداتا عندي الخاصه بالبابل بوينت بريشر نجيبها منين؟ هنقف كده في الانيشال، هدوس كليك يمين اقول له اد بروبرتي، وهاتها من الانيشال كده هنا، واقول له هات لي البابل بوينت بريشر مع الدبس. سي مثلا دي اللي موجوده عندي، ما عنديش مثلا قيمه الار اس اللي موجوده، فهنكتفي بالبابل بوينت بريشر. طيب دي اولا كده. طيب نيجي بقى الموضوع الايكوليبريشن نفسها، الداتا بتاعتها هندخلها ازاي؟ المفروض ان الداتا دي تبقى موجوده عندك. يعني حضرتك عملت مثلا في الاكشوال كده ام دي تي، والداتا البريشر موجود عندك، والداتا ما عنده، والكونتاكس كده كده موجوده، فحضرتك هتدخل الداتا دي كده بايدك المفروض. طب لو مش موجوده عندك هتفترضها. بمعنى لو احنا افتكرنا في البتريل كده، في كورس البتريل لما جينا ندخل الانيشال كونديشنز، فما كانتش موجوده الداتا جاهزه عندنا، فعملناها عن طريق اللي احنا كنا عاملين اساسا في البتريل هنا كونتاكت سيت، كنا مدخلين جاز اول كونتاكت والاول ووتر كونتاكت، فطلبت منه ان هو يستخدم الكونتاكت سيت اللي احنا عملناها دي ويملى التيبل من خلال الكونتاكت سيت دي، فملاهم لي هنا. فهو خد ريسبكت موضوع الجاز اويل كونتاكت والاويل ووتر كونتاكت، خدهم وفقا للي انا حاططهم هنا نفس القيم دي. يعني انا لو جيت كده عند الاويل ووتر كونتاكت وشفناها، فهي عند نفس الدبس ده اللي هو ال 1475 هو حطه هنا، وكذلك بالنسبه للجاز اويل كونتاكت. طيب موضوع البريشر والديتم بريشر، هو راح افترض الداتا بريشر او افترض قيمه البريشر ان هو جابها عن طريق الهيدروستاتيك بريشر، وراح واخد الداتا من ان هو كونتاكت منهم جاز اويل كونتاكت. هل دوت صح؟ ده المفروض مش صح. المفروض انا لو عندي داتا خاصه بالام دي تي ادخل الداتا بتاعي وادخل الريسيرفوار بريشر بتاعي وادخل القيم زي ما هو دخلها هنا، فهو ريسبكت الكونتاكت صح، ولكن موضوع البريشر مش هيبقى فيه انسرتينتي او الاكيورسي فيه هتبقى ضعيفه. ولكن لان انا ما كانش عندي الداتا الخاصه بالبريشر دي، فانا اضطريت ان انا استخدم اليوز كونتاكت سيت واقول له املى التيبل من خلال الكونتاكتس ديت. نفس الكلام هيبقى في التنافيجيتور بالنسبه للايكوليبريشن. انا المفروض لو انا الداتا موجوده جاهزه عندي تمام، هامله الكلام دوت. طب لو مش تمام، خلينا نقول لو مش تمام بعدين. لو الداتا موجوده عندي، فانا هاجي كده في ال املى يعني الكلام دوت،
فالديتم ديبس اللي موجود عندي 1450، البريشر عنده 141، والكونتاكت اللي احنا كنا مدخلينها بتاعت الاويل ووتر كونتاكت كان 1475، والجاس اويل كونتاكت 965. لو مش موجود عندي الداتا دي، هروح جاي كده هنا واقول له كرييت ديفولت باي جريد. انهو جريد يا عم؟ حضرتك لو عندك اكتر من جريد كده هنا، سوري مش هيفتح، لو انا عندي اكتر من جريد موجود عندي هنا، بس انا عندي اوريدي جريد واحده اللي هو الارب موديل اللي احنا شغالين بيها، فحضرتك هتسلكت الجريد اللي حضرتك شغال بيها او اللي انت بتعمل شغلك عليها يعني. فعني كده هنا اقول له كريت ديفولت باي جريد. انه جريد الارب موديل، فهو باي ديفولت كده عمل اللي هو خد القيم دي كده بناء على الجريد دي. طيب هو عمل ايه في الرول اللي فوق دوت؟ هو القيم اللي احنا كنا من شويه مدخلينها بايدينا كده، والداتا الصحيحه سي اللي انا واخدها من الام دي تي ومدخل الكونتاكت بتاعتي. هنا عمل ايه؟ هنا الداتا هو اختاره كافريج ديبس، بمعنى ان هو جاب اعلى قيمه في الموديل عندي واخر قيمه كدبس، وجمعهم على بعض وقسمهم على 2 وجاب الافريج ديبس يعني. طب تمام زي الفل. بالنسبه بقى للديتم بريشر، هو راح جايب بقى الديتم ديبس ده وقسمه على 10 وقال لك دي الديتم بريشر بتاعتك. طب تمام. بالنسبه للكونتاكس، هو كان المفروض بما ان انا اخترت وانا بعمل له كده اللي هو كريت ديفولت باي جريد ودوست تمام واخترت الجريد بتاعتي اللي هو فهو كان المفروض يرسبكت الكونتاكتس وفقا للكونتاكتس اللي انا اوريدي مدخلها في الجريد. انا مدخل جاس اويل كونتاكت واويل ووتر كونتاكت ومديهم القيم بتاعتهم، فهو المفروض كان يرسبكت القيم ديت وياخدها في حساباته لما عملت اللي هو الموضوع باي ديفولت دوت. ولكنه عمل ايه؟ راح جايب القيمه الجاس اويل كونتاكت، جاب الموضوع الافريج ديبس اللي هو جابه دوت، وراح جامع عليه 100، جاب الاويل ووتر كونتاكت تحت. طب الجاز اويل كونتاكت راح طرح منه 100 وراح جايب الجاز اويل كونتاكت كده افتراضيا يعني. طب هو ليه عمل ده؟ هو عمل دوت، هو افترض لما حضرتك بتقول له كده كريت ديفولت باي جريد ان حضرتك ما عندكش اي داتا خالص. انا ما عنديش بقى داتا كونتاكتس، ما عنديش داتا بريشر داتا بتاع، فهو جابهولك بالافتراضات اللي هو بيحطها دي في السوفت وير. يعني السوفت وير معمول باكج كده جاهزه ان هو اول ما تقول له ديفولت يروح جايب الافريج ديبس قسمه على 10 طرح منه 100 نزود عليه 100 عشان يجيب الاويل ووتر كونتاكت، وطرح منه 100 عشان يجيب الجاس اويل كونتاكت، ويقول لك دي القيم الافتراضيه اللي انت ماشي نفسك بيها بناء ان انت ما عندكش اوريدي داتا. طب انا مثلا ما عنديش داتا بريشر وهمشي على دي، بس عندي الكونتاكت خلاص بايديا ادخل الكونتاكت ده، اقول له مثلا ده دوت الكونتاكت بتاعي، انا عارف ان هو 1475 دي 965، فدي اغيرها بايديا كده بناء على اللي انا عارفها. بس هو مش هيدخلك القيم حتى انت اخترت الجريد، هو بيفترض كده قيم افتراضيه على اساس ان انت مفيش اي داتا موجوده عندك. طب احنا الايكوليبريشن دي مش هنمشي بيها، بس وضحت ان لو حضرتك ما عندكش داتا او مش موجود داتا زي ما عملنا كده في كورس البتريل لما جينا واخترنا ان هو يوز كونتاكت سيت واملى التيبل بتاعك بناء على الكونتاكت سيت اللي انا حطيتها لك دي، هو هنا بيمشيها بطريقه يعني لو مش موجود عندك داتا يعني هنعمل ريموف لدي. طيب في حاجه تانية بقى، انا دلوقتي قلنا اللي انا عندي 2 بي في تي ريجن تمام. طب من الانيشال كونديشنز احنا حتى في الكورس بتاع البتريل انا كنت اخترت او عملت او كريت في الموديل دوت موضوع الاتنين بي في تي تيبلز وعملت لهم 2 بي في تي ريجن عشان بس نتعلم حته ان انا لو عندي اكتر من بي في تي داتا لريجن مختلفه، طب ازاي نعمل الريجن، ازاي لما اجي في رنة السيميوليشن اوزع موضوع البي في تي وفقا للريجنز ديت. وبالتالي انا حطيت يعني افتراضيا كده ان التو ريجن دول هم ليهم نفس الكونتاكت يعني او ليهم نفس الكولابريشن ديت يعني. طيب هعمل الكولابريشن للبي في تي ريجن 1 وبي في تي ريجن 2، وهضطر ان انا في موضوع البابل بوينت بريشر اعمل برضو
قيمه للريجن الاولانيه وقيمه للريجن الثانيه. ليه؟ هو اوريدي في بتريل، لان هو ضامن الانيشال كونديشن زي ما شفنا مع البي في تي. فلما بيجي في عمليه الانيشاليزيشن وياخد موضوع البابل بوينت بريشر او الار اس، فهو بيدخل هنا بياخدها من البي في تي اللي هو اوريدي عنده تو ديفرنت بي في تي داتا، فبالتالي وزعهم على البي في تي ريجنز. لكن انا هنا بما انها مفصوله عنها، فانا لازم اعمل بابل بوينت بريشر داتا لكل واحده فيهم، لكل ريجن فيهم. وبالتالي هعمل ريجن للايكوليبريشن دي، هسميها ايكوليبريم ريجن، او بتاخد زي كي وورد كده ايكوال نم غير البي في تي نم. يعني البي في تي في التي نافيجيتور هنا هيتوزع البي في تي ريجنز. يعني بي في تي ريجن A هتاخد بي في تي بلاك اويل 1، والريجن 2 هتاخد، او الريجن B هتاخد بلاك اويل 2. طب بالنسبه بقى لموضوع الانيشال كونديشنز، بالنسبه لموضوع الانيشال كونديشنز هتفرق معايا في ايه؟ ان انا هعمل ايكوليبريشن ريجن، هاخد الانيشال كونديشن رقم 1 ليها، والانيشال كونديشنز رقم 2 اللي انا هكريتها دلوقتي دي. تمام؟ فبعد ما نكريت الداتا اللي هو الانيشال كونديشنز 1 و2، هنعمل لهم موضوع ريجن تانية خاصة بالايكوليبريم ريجن ليهم. طب هنيجي كده في الايكوليبريشن داتا ديت الخاصة بالاولانية. طب ما هي التانية انا زي ما وضحت ان هو في التريننج دوت احنا هنعمل نفس الايكوليبريشن للتو ريجن دول، ان هم ليهم نفس الكونتاكت سيت ما اختلفش. فجاست اللي انا هاجي كده هقف هنا واقول له دبليكيت، ان هو اعملها بنفس القيم بتاعتك. وممكن اجي كده دبل كليك هنا عشان اغير الاسم بتاعها واسميها 2. لو حضرتك عندك 2 كونتاكت سيت مختلفين للريجنز دي، فهتدخل هنا القيم بتاعت الاولانيه وتيجي في الثانيه تدخل القيم بتاعتها. ولكن بس ديت يعني مش اكشوال داتا ومش داتا واقعيه، هي بس معموله علشان يعني كان الغرض منها لما كريت 2 بي تي داتا زي ما وضحت، اللي انا اوضح موضوع الريجنز ديت، وانا لما اجي اعمل ران سيموليشن اللي انا بوزع البي في تي لكل ريجن. طب بالنسبه بقى للبابل بريشر، فهنيجي هنا البابل بريشر الاولانيه هقول له كده ان الدبس قال عند 1420، هندخل لها قيمه 60. ممكن تدخل اكتر من دبس يعني، وليكن 1425 نفس القيمه 60 كبابل بوينت بريشر بتاعتي، ودي تعتبر للريجن الاولانيه. طب الريجن الثانيه ما اعمل دبليكيت، او اللي انا اعمل اضيف واحده يعني جديده. وفي الثانيه بقى اللي هو 1450، طيب القيمه بتاعتها 75، دي للريجن الثانيه. لكن 1455 هنضيفها 75 بار. طيب يبقى انا كده عندي 2 بابل بوينت بريشر، واحده للريجن الاولانيه وواحده للريجن الثانيه. ولكن انا ليه هعمل ايكوليبريم ريجن هنا؟ لان انا مش هينفع ادخلهم على البي في تي ريجن. البي في تي ريجن بس ساعه لما نيجي رنة السيميوليشن ان شاء الله في الخطوه رقم 10 الكلام ده كله هيوضح. ان انا لما اجي في رنة السيميوليشن هوزع البي في تي 1 اللي هي دي بلاك اويل 1 على البي في تي A، والثانيه على البي في تي ريجن B. ولكن هنا مش هينفع الا انا الداتا الخاصه بالانيشال كونديشنز اوزعها على البي في تي ريجن، فهعمل لها ايكوليبريم ريجنز هي نفسها زي البي في تي ريجن اللي هو كانت من اول لاير 1 ل 52 ريجن A والثانيه ريجن B. فممكن جاست اللي انا اجي كده اقف هنا واقول لها كوبي وادوس كنترول في، اعمل لها بيست. فدي كده بي في تي ريجن واتكريتت هنا اللي هو بي في تي ريجن كوبي. جاست كده اللي انا هقف عليها وهنسميها equal region اللي هي الايكوليبريم ريجن يعني، وهي واخده نفس القيم بتاعه البي في تي ريجن ديت. بس هاجي كده عندها موضوع السكيل دوت نظبطه كده عشان يبقى شكلها واضح عندي. بس فكده عندي equilibrium region هي نفسها البي في تي region، بس عشان لما نيجي في رنة السيميوليشن
اقدر ان انا اصنف دي ان دي الريجن الخاصه بالايكوليبريم، وزع لي عليها الانيشال كونديشنز، وديت الخاصه بالفي تي وزع لي عليها البي في تي. زي ما مشيئه الله ما هنشوف في الخطوه رقم 10، والامور كلها هتتضح معانا باذن واحد احد. بكده نكون خلصنا الخطوه رقم 6 اللي هي الفلويد موديل، اللي كانت بتشتمل على البي في تي وبتشتمل على الانيشال كونديشنز. قابل حضراتكم على خير بمشيئة الله في الخطوة اللي جاية، الخطوة رقم 7 الروك فيزيكس، اللي احنا ان شاء الله برضه هنعملها من خلال نفس البين اللي اشتغلنا بيها النهاردة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.